سيدي يا رسول الصلاة سيدي يا رسول والسلام عليك يا رسول الله والسلام عليك يا سيدي رسول الله الصلاة والسلام سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي رسول الله الصلاة عليك يا سيدي رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا سيدي الله صلاة يا رسول صلاة عليك يا سيدي Haji, hey. Azam. Hoş bulduk.
आप बैठना नहीं कमेटी से तो मेरे बैठते हैं अपना दंद बंद कर बना दियो आप बनाओ